هل شعرت يوما أن طاقتك انخفضت ورغبتك الجنسية لم تعد كما كانت، لكنك لا تعرف السبب؟ أو رأيت وسمعت عن هذه الحالات من أحد يشكو منها ولا تريد أن تصيبك؟ فالأمر لا يحدث فجأة، بل يتسلل بهدوء يوما بعد يوم، حتى تجد نفسك شخصا مختلفا تماما. والغريب أن السبب في كثير من الأحيان ليس مرضا واضحا ولا مشكلة كبيرة كما تتوقع، بل أشياء بسيطة تفعلها يوميا أو تأكلها دون أن تنتبه. في الوعي الصحي بأسلوب سهل. في هذا الفيديو لن أقدم لك مجرد معلومات عامة، بل سأكشف لك كيف يمكن لعادات يومية عادية جدا وأطعمة نعتقد أنها طبيعية أن تؤثر بشكل مباشر على الهرمونات والدورة الدموية وحتى الإشارات العصبية المرتبطة بالرغبة الجنسية. ستفهم لماذا تشعر بالتعب، ولماذا تقل رغبتك تدريجياً، ولماذا بعض الأشخاص يستعيدون نشاطهم بمجرد تغيير بسيط جداً. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص، وهو مبني على معلومات طبية ودراسات ذات صلة. ومشاهدتك لجزء من الفيديو فقط قد يعطيك فهماً ناقصاً للمعلومة. كما أرجو منك التفضل بالاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو لدعم القناة ومشاهدة الفيديوهات القادمة. الأطعمة والعادات التي تدمر الرغبة. أول ما يجب أن تفهمه أن الرغبة الجنسية ليست مجرد إحساس، بل هي نتيجة توازن دقيق بين الهرمونات والأعصاب وتدفق الدم، وأي خلل بسيط في أحد هذه العناصر سيؤثر مباشرة على رغبتك. وسأخبرك الآن عن أهم الأطعمة والعادات التي تؤثر سلباً على رغبتك الجنسية. أولاً، السكر الزائد كالحلويات والمشروبات المحلاة. في البداية قد لا تلاحظ شيئاً: قطعة حلوى أو مشروب محلى وإحساس سريع بالطاقة، لكن داخل جسمك يحدث شيء مختلف تماماً. فيرتفع الإنسولين بسرعة، ثم يبدأ في العبث بتوازن الهرمونات، خاصة هرمون الذكورة أو التستوستيرون المسؤول عن الرغبة الجنسية. ومع الوقت لا يصبح الأمر مجرد طاقة مؤقتة، بل يبدأ الجسم بالدخول في حالة إجهاد مستمر. والسكر أيضاً يزيد الالتهابات الدقيقة في الأوعية الدموية، مما يقلل من تدفق الدم، وهو عنصر أساسي في الاستجابة الجنسية. والمشكلة أن التأثير تراكمي، وكل يوم يمر يضعف الإحساس تدريجياً دون أن تدرك أن السبب قد يكون في كوب مشروب بسيط. ثانياً، الدهون الصناعية كالمقليات والوجبات السريعة. فعندما تتناول وجبة سريعة قد تشعر بالشبع والراحة، لكن جسمك يتعامل معها بشكل مختلف. فالدهون الصناعية لا تستخدم بكفاءة داخل الجسم، بل تبدأ بالتراكم داخل الشرايين، مما يجعلها أقل مرونة. وهذا يعني أن تدفق الدم يصبح أبطأ وأضعف. والرغبة الجنسية تعتمد بشكل كبير على وصول الدم بشكل جيد، وعندما يتأثر هذا العامل تبدأ المشكلة. بالإضافة إلى ذلك، هذه الدهون تؤثر على مستقبلات الهرمونات داخل الجسم، فتقل حساسية الجسم لها. والنتيجة، حتى لو كانت الهرمونات موجودة، فإن تأثيرها يصبح أقل، وكأن الجسم لم يعد يستجيب كما كان من قبل. ثالثاً، الكحول، حتى لو بكميات قليلة. الكثير يعتقد أن الكحول يساعد على الاسترخاء وزيادة الرغبة الجنسية، لكن الحقيقة عكس ذلك تماماً. في البداية قد يعطي شعوراً مؤقتاً بالراحة لأنه يثبط الجهاز العصبي، لكن هذا التثبيط نفسه هو المشكلة. فالإشارات العصبية المسؤولة عن الإثارة تصبح أبطأ وأضعف، ومع الاستمرار يبدأ الكحول بالتأثير على الكبد، وهو عضو أساسي في تنظيم الهرمونات. فيقل إنتاج الهرمون الذكوري التستوستيرون، وترتفع هرمونات أخرى تؤثر سلباً على التوازن. والنتيجة النهائية: رغبة أقل واستجابة أبطأ وشعور عام بالخمول. والأخطر من ذلك أن الشخص قد يربط الكحول بالراحة، بينما هو في الحقيقة يفاقم المشكلة دون أن يشعر. رابعاً، قلة النوم.
قد تعتقد أن النوم مجرد راحة، لكنه في الحقيقة وقت إعادة ضبط الجسم بالكامل. فخلال النوم العميق يتم إنتاج معظم الهرمونات المهمة، وعلى رأسها الهرمون الذكوري التستوستيرون. وعندما تقل ساعات النوم أو تتقطع، يتأثر هذا الإنتاج بشكل مباشر. وفي المقابل يرتفع هرمون الكورتيزول، وهو هرمون التوتر. وهذا التوازن المختل يجعل الجسم في حالة إجهاد مستمر حتى لو لم تشعر بذلك بوضوح. والنتيجة انخفاض تدريجي في الرغبة الجنسية، وتعب عام، وضعف في التركيز. والمشكلة أن الكثيرين يعتادون على قلة النوم ويعتبرونها طبيعية، بينما هي أحد أقوى الأسباب الخفية لتراجع الطاقة والرغبة الجنسية. خامساً، التوتر المستمر. تخيل أن جسمك يعيش طوال الوقت في حالة استعداد للخطر، وهذا بالضبط ما يحدث مع التوتر المزمن. فعندما يرتفع الكورتيزول بشكل مستمر، يقوم الجسم بإيقاف كل الوظائف التي لا يراها ضرورية للبقاء، ومن بينها الرغبة الجنسية، لأن الجسم يركز على النجاة وليس على المتعة أو التكاثر. فالتوتر أيضاً بيأثر على الدماغ، فيقل إفراز الدوبامين، وهو هرمون الشعور بالمكافأة والرغبة. والنتيجة، حتى الأشياء اللي كانت تثيرك سابقاً لم تعد تحمل نفس التأثير. ومع الوقت يصبح هذا الوضع هو الوضع الطبيعي الجديد، دون أن تدرك أن السبب الحقيقي هو الضغط المستمر. سادساً، الإفراط في الكافيين. فنجان قهوة، ثم فنجان آخر، ثم ثالث. في البداية تشعر بالنشاط والتركيز، لكن مع الوقت يبدأ التأثير العكسي. فالكافيين يحفز إفراز هرمونات التوتر مثل الكورتيزول، خاصة إذا تم تناوله بكثرة أو في أوقات متأخرة. وهذا يؤدي إلى اضطراب النوم، حتى لو لم تشعر بذلك بشكل واضح. ومع تكرار هذا النمط يدخل الجسم في دائرة توتر أعلى ثم نوم أسوأ، فهرمونات أقل توازناً. والنتيجة النهائية انخفاض في الطاقة والرغبة الجنسية معاً. والمشكلة أن الكثيرين يعتمدون على القهوة لتعويض التعب، بينما هي في بعض الحالات تكون سبباً خفياً في استمرار هذا التعب. في الحقيقة كل هذه الأشياء قد تبدو عادية، لكن اجتماعها يومياً هو ما يصنع المشكلة الحقيقية. أعراض تظهر عليك دون أن تنتبه. المشكلة أن تدمير الرغبة الجنسية لا يحدث بشكل مفاجئ، بل يبدأ بإشارات صغيرة جداً، غالباً ما يتم تجاهلها. وأولها انخفاض الطاقة العامة، فتشعر أنك متعب طوال الوقت حتى بعد النوم، وهذا غالباً مؤشر على خلل هرموني أو ضعف في جودة النوم. ثم تحس بفقدان الحماس للأشياء بشكل عام، ليس فقط في العلاقة الجنسية، بل حتى في العمل أو الحياة اليومية. وهذا مرتبط بانخفاض هرمون الدوبامين، وهو هرمون التحفيز. ثم يحدث تقلب في المزاج بسرعة، فتصبح سريع الانفعال أو تشعر بالإحباط بدون سبب واضح. وهذا يحدث عندما ترتفع هرمونات التوتر. وبعدها يحدث ضعف في التركيز، فتجد صعوبة في التركيز أو اتخاذ القرار، وهذا مرتبط بالإجهاد الذهني وقلة النوم. وبعد ذلك تحس بانخفاض الرغبة الجنسية بشكل تدريجي، ليس اختفاء مفاجئا، بل تراجع بطيء حتى تعتقد أن هذا طبيعي مع الوقت. ثم تحصل مشاكل في الأداء، وهنا يبدأ القلق، مما يزيد المشكلة أكثر. والمهم هنا أن هذه الأعراض ليست منفصلة، بل كلها إشارات لنفس السبب، وهو اختلال التوازن الداخلي للجسم. ماذا تفعل بدلاً من ذلك؟ إليك حلول ذكية وبسيطة، وهذا الخبر الجيد أن الجسم قادر على التعافي بسرعة إذا أعطيته البيئة المناسبة. مثلاً باستبدال السكر بالفواكه الطبيعية، فالفواكه تعطي طاقة، لكنها لا تسبب نفس الارتفاع الحاد في الإنسولين. كما تحتوي على مضادات أكسدة تحسن الدورة الدموية. واختيار الدهون الصحية مثل زيت الزيتون والمكسرات، فهذه الدهون تدعم إنتاج الهرمونات بدلاً من تعطيلها. ونظم نومك
من 7 إلى 8 ساعات نوم عميق في نفس الوقت يومياً، فهذا وحده يعيد توازن الهرمونات بشكل واضح. وحاول أن تقلل التوتر بطرق بسيطة كالمشي والتنفس العميق أو حتى الابتعاد عن الهاتف لفترة، فهذه الأشياء تخفض الكورتيزول وتعيد الجسم لحالة الراحة. ومارس الرياضة بانتظام كالمشي حتى 20 دقيقة يومياً، سيحدث تحسن في تدفق الدم وترتفع هرمونات النشاط. وقلل الكافيين تدريجياً، ليس المطلوب التوقف بل التوازن، يعني فنجان قهوة أو 2 كافيان دون تأثير سلبي. واشرب الماء بكفاية، فالجفاف يؤثر على الدورة الدموية والطاقة، وأحياناً يكون سبباً خفياً للتعب. هذه التغييرات بسيطة، لكن تأثيرها عميق جداً إذا التزمت بها. الخلاصة: الرغبة الجنسية ليست رفاهية، بل هي مؤشر مهم على صحة جسمك بالكامل. فعندما تبدأ بالانخفاض، فهي لا تقول لك فقط هناك مشكلة هنا، بل تقول هناك خلل في نظامك اليومي. الأطعمة التي تأكلها، وعدد ساعات نومك، وطريقة تعاملك مع التوتر، كلها عوامل تتجمع لتحدد كيف تشعر وكيف يعمل جسمك. والأهم أن المشكلة لا تحتاج دائماً إلى علاج معقد، بل أحياناً تحتاج فقط إلى وعي وتغيير بسيط. فهل ما تشعر به طبيعي فعلاً؟ أم أنه نتيجة عادات لم تنتبه لها؟ واكتب لي في التعليقات ما أكثر عادة شعرت أنها تنطبق عليك أثناء الفيديو، فقد تكون هذه هي بداية التغيير الحقيقي. شكراً لمشاهدتك الفيديو ووصولك إلى هنا، يدل على ثقافتك واهتمامك، وأتمنى منك دعم الفيديو بالإعجاب ومشاركته مع شخص تهتم لصحته. وإلى لقاء قريب في الفيديو القادم، أترككم في أمان الله ورعايته.